السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نستكمل محاضرة الفيكتورز. وصلنا لموضوع البروجيكشن. projection هو التسقيط يكون عندنا نوعين. إذا عندك two vectors A و B، هذا هو الفيكتور A، هذا هو الفيكتور B، والنورمال هاي الزاوية ثيتا. فإذا نريد projection A عن B، شنو قانونه؟ راح يكون A dot B على B dot B dot بعدين B، يعني هذا الترم كله بعدين نضربه dot B. وإذا بالعكس projection B على A، الباص تبقى نفسه A dot B، لكن المقام هو اللي يكون يتغير في dot A أكيد. ليش؟ لأن احنا نريد projection على A، معناته هذا المقام كله ايش يكون A dot A. إذا projection على B، هذا المقام كله B dot B. but عندنا هنا scalar component. إذا أريد B متجه B component in A direction، فهو أيضا قانون A dot B، لكن بالمقام determined A، يعني وحدة الطول لل A. أما إذا بالعكس A component in A direction، إذا على B direction، فهي A dot B على أيضا وحدة الطول لل B. حتى نفهمها أكثر ناخذ مثال. إذا كان متجه A هو I ناقص 2J ناقص 2K، والمتجه B هو 6I زائد 3J زائد 2K. find A dot B angle between them component of B in A direction. شوف منو component of B in A direction، يعني هذا، و component of A in B direction، يعني component of A in B direction. نجي وحدة وحدة. ال A هو A dot B. ليش قلنا بالدوت؟ قلنا نضرب فقط المشابهة، لأن المختلفة تكون صفر، فنضرب I dot I يعطيني 1، J dot J يعطيني 1، K dot K يعطيني 1. فنحن نضرب 1 في 6، هذا 1 في 6 زائد سالب 2 في 3، سالب 2 في 3 زائد سالب 2 في 2، سالب 2 في 2 يطلع الناتج سالب 4. B angle between them. احنا شنو عندنا قانون نريد الزاوية؟ هذا A dot B يساوي وحدة الطول A وحدة الطول B في كوساين الثيتا. إذا الثيتا كوساين inverse A dot B على حاصل ضرب الطول. منين نطلع الطول؟ اللي هو تحت الجذر، يعني كل ترم، يعني تحت الجذر 1 تربيع زائد 2 تربيع زائد 2 تربيع 2 4 و4 8 1 9 تحت الجذر يطلع لي 3. اوكي، اذا وحدة الطول للA، هذا معوض هنا بالقانون، وحدة الطول للA 3. الB هو تحت الجذر 6 تربيع 36 زائد هنا 2 تربيع 4 40 و9 49 تحت الجذر 7. هنا معوض هذا A dot B طالع سالب 4 يساوي طول A 3 في طول B 7 في كوساين الفاي، لأن فاي كوساين انفرس سالب 24 تطلع هذه الزاوية. C B component in A direction، هو هذا القانون اللي هو A dot B. إذا إحنا بالبسط اثنينهم هو A dot B، بس إذا أريد على A direction جوا وحدة الطول ل A، إذا أريد على B direction جوا وحدة الطول B. إحنا مطلعين A dot B سالب 4 والطول مالت ال A طالع 3، إذا تطلع الزاوية. وكذلك A إذا أريد على ال B direction نفس الحالة. هذا البروف هو غير مطلوب. إذا هذا اللي أخذناه هو كان الدوت برودكت. قلنا إحنا بس المشابهة ناخذها لأنه حاصل ضربها يساوي 1 والناتج يكون رقم. النوع الثاني للضرب يسموه فيكتور برودكت أو الكروس برودكت. إذا صار الضرب عندك نوعين، الدوت برودكت والكروس برودكت. شنو هو الكروس برودكت؟ كروس برودكت هو قانونه كالتالي: A متجه A كروس متجه B يساوي
طول A طول B sin phi في النورمال. إذا A cross B is vector، يعني حاصل ضربهم هو شنو؟ دا يعرفه هنا، يعني هذا رسم فد رسم، قال إذا هذا المتجه A وإذا هذا المتجه B وبيناتهم زاوية، فحاصل الضرب مالتهم يعني هذا A cross B هي رسم كمتجه، وهذا النورمال ف normal to the plane containing، يعني الفيكتور هو راح الناتج مالتهم يكون normal to plane containing A and B has the magnitude of، ياخذ قيمة طول ال A في طول ال B في sin ال phi. note ال A cross ال B يساوي سالب B cross ال A يعني مو مثل الدوت، احنا قلنا بالدوت A دوت B هو نفسه B دوت A ما يفرق، لكن الكروس أي كروس أي متجه A كروس المتجه B ما يساوي نفس القيمة، إذا نعكسها تكون الإشارة سالبة. هسه تنتبه بكليتين على هذا الشكل اللي هو يعطيك خلاصة الكروس برودكت. إذا نفرض إنه ال I قلنا وين X axis وال J هو ال Y axis وال K هو ال Z axis. هسه إذا نضرب إحنا شو نريد نضرب؟ نريد نضرب ال A وال J وال K شنو حاصل ضربهم. أولا ننتبه إلى أنه الاتجاه عكس عقرب الساعة موجب، الاتجاه عكس عقرب الساعة موجب، وضرب بالصورة الآتية I cross J ينطيني K، يعني يصير مثل السايكل. إذا حاصل الضرب يكون سايكل دورة. I cross J ينطيني K، I cross J ينطيني K، وشنو هو الاتجاه؟ عكس عقرب الساعة، يعني أمشي هالشي. I cross J ينطيني K. زين إذا J cross K، J cross K شو يعطيني؟ J cross K ينطيني طيب K cross I شو يعطيني؟ J. K cross I ينطيني J. إذا نعيده، بهذا الاتجاه عكس عقرب الساعة موجب، I cross J ينطي K، J cross K ينطي I، K cross I ينطي J. طيب إذا بالعكس يعني صار في اتجاه عقرب الساعة، إذا نعكسها I cross J ينطي سالب K، I cross K ينطي سالب J، K cross J ينطي سالب I. إذا هذا هو خلاصة الكروس برودكت، واللي هو يقول إنه بعكس عقرب الساعة موجب باتجاه عقرب الساعة سالب. نفهم من هذا إنه حاصل ضرب البرودكت كروس هو فيكتور وليس سكيلر، يعني يعطيك فيكتور ناتج يعطيك فيكتور لأنه هم حيطلع كي أو I أو J، إذا هذا فيكتور. هسه نجي إذا I كروس I J كروس J K كروس J يساوي صفر، يعني المشاهد هنا عندي ينطيني صفر وليس كما في الدوت، إذا هذا عكس الدوت. هنا أنا قايل إذا سكيلر C1 مضروب بالفيكتور A كروس سكيلر 2 مضروب بالفيكتور B، فللسهولة أطلعهم كعامل مشترك وبعدين أضرب ال A كروس B. وإذا عندي حاصل جمع فيكتورين في الفيكتور الثالث فندخله، يعني كأنه يصير توزيع يصير A كروس B زائد A كروس C. evaluation of A cross B، يعني شلون نحسبهم؟ evaluation A cross B، إذا كان عندي المتجه A هو A1 A2 A3 A1I A2J A3K، والمتجه B هو B1I B2J B3K، شلون أطلع A cross B؟ شلون أطلع متجه A cross المتجه B؟ نجي إحنا نكتبهم بهذه الطريقة، كل واحد يعني A1I أضربه بالB1 وبالB2 وبالB3 مع الI والJ والK، فأجبر ال I cross I هو شو يعطيني؟ صفر، I cross I يعطيني صفر. إذا أروح أضرب ال I cross J،
I cross J. أجي هنا I cross J شو ينطي؟ K. ينطي K. A1 A B1. إذا A1 sorry B2 A1 B2 ينطي K. نب أضرب I cross K. I cross K. فشنو باتجاه عقرب الساعة؟ إذا راح ينطيني سالب J. يعطاني سالب J. A1 B3 سالب J. خلصت ال A1 I أروح على A2 J. J cross I J cross I هو باتجاه A2 J cross I J cross I بسالب K ينطي سالب K. إذا يصير سالب A2 B1 K. J cross J هو صفر فما يروح J cross K. J cross K راح ينطيني J cross K ينطي I ينطي I ينطي I A2 B3 وهكذا بالنسبة لل K. إذا K cross K ينطي صفر وال K cross I K cross I ينطي J وال K cross J K cross J ينطي سالب I ينطي سالب I. بعدين نجمعهم وهكذا. إذا الناتج يطلع فيكتور. يطلع لي فيكتور بالI وبالJ وبالK. أو أكو طريقة ثانية أسهل. أكو طريقة ثانية أسهل لأن هنا حيصير شوي هسه ناخذ طريقة المحدد للمصفوفة. نستخرج لما نستخرج طريقة المحدد للمصفوفة فهنا راح أحط لي فوق I J K وبعدين أحط الفيكتور الأول اللي هو A1 A2 A3 A1 A2 A3 وبعدين أحطها الفيكتور الثاني اللي هو B1 B2 B3 B1 B2 B3 وأستخرج ثم أستخرج المحدد للمصفوفة بالضبط. فهذه تكون شوية طريقة here of parallel. يعني إذا نريد نستخرج المساحة نمسك two vectors نريد المساحة بيناتهم فالarea of a triangle المساحة للمثلث هو A cross B. المحدد إلهم يعني طولهم يعني أطلع A cross B بعدين أخذهم وحدة الطول وأقسمها على 2. هذه هي المساحة للمثلث. مساحة للمثلث. find the area of a triangle ABC. ABC مثلث بسم داش نعطي نقطة A و B و C. area of the triangle بس أخذناها هو شنو؟ حاصل ضرب الفيكتورين ونقسمهم على 2 بس تاخذهم determine. شنو الفيكتور اللي عندي؟ شوف شنو الضلع اللي عندي؟ الضلع اللي عندي هو AB و AC. AB و AC. إذا يعني كأنما يقول لي نص طول القاعدة في الارتفاع. نص طول القاعدة في الارتفاع اللي مساحة المثلث. فالقاعدة هي AB والارتفاع هو AC على 2 يعني نص. حاصل ضربهم بعدين ناخذ لهم المحدد. يعني أول شي من هون أعطيني نقاط أطلع من عندهم فيكتور. الفيكتور يريده AB فأقول 1 هنا راح يصير عندي ال AB هو I زائد 2J ناقص K وال AC هو شو راح يكون AC راح يكون صار 2I زائد 2J زائد 2K. زين أضرب AB كروس AC بالطريقة اللي قلناها هذه راح يطلع حاصل ضرب الكروس هو فيكتور. ناخذ الطول اللي هو تحت الجذر 6 × 6 نقسمه على 2 فراح تطلع الاريا 23 يونت اريا. مثال اللي بعده find the normal vector to تعطيه فيكتورين. نريد النورمال فيكتور. من يريد النورمال فيكتور معناته يريد حاصل ضربهم واحنا شفنا الشكل ايضا هنا هم راجع راسمه. من يريد النورمال فيكتور معناته حاصل ضربهم كروس A cross B. فال A cross B هو normal vector حاصل ضربهم. هنا بستخدم هاي الطريقة الثانية اللي هو
بطريقة المصفوفة، اللي حاط I J K، حاط الفكتور الأول اللي هو 2 سالب 3 4، والفكتور الثاني اللي هو 1 يعني ماكو I يعني 1 سالب 2 5، ومطلعها بطريقة المصفوفة اللي هو يضم أول اثنين هذول حاصل ضربهم شنو نقول هنا I، بعدين سالب J، بعدين K، هنا موجب سالب موجب نفس طريقة المصفوفة. note that هنا نعطيك ملاحظة A cross B dot A، إذا حاصل ضرب A cross B بعدين دوت A نعطيني صفر، فمعناته إنه هذا ضرب هو عمودي على ال A. إحنا أخذنا بالدوت برودكت، قلنا بالدوت برودكت إذا A دوت B إذا متجه A دوت المتجه B يعطيني صفر، فمعناته إنه هذا المتجهين متعامدين. فهنا أنا مدخل بها الكروس، قال إذا حاصل ضرب ال A كروس B ضربنا دوت بالمتجهين طلع صفر، فمعناته إنه هذا المتجه اللي A كروس B من هو النورمال نعمودي عليهم، هذا النورمال هو عمودي على A. وإذا حاصل ضربهم يعني من هو حاصل ضربهم النورمال دوت B يساوي صفر، فمعناته إنه هذا حاصل ضربهم من هو النورمال عمودي على B. وإذا ال A يوازي ال B يعني كان ال A موازاة ال B، فهذا معناته إنه ال A cross C dot B يساوي صفر. عندك هون find A dot B و A cross B نعطيك متجهين، أريده مرة دوت ومرة cross، هذا زين. let المتجه A نعطيك قيمة و B و C و D. which vector are perpendicular or parallel؟ perpendicular يعني عمودي، والparallel يعني شنو؟ المتعامد. sorry parallel متوازي. فتضربهم على حسب هذه القوانين ونشوف منو perpendicular العمودي ومنو parallel. if ال A وال B نعطينا متجهين، شو يريد A cross B، A cross B dot A cross B dot B. هذه الهومورك كلش مهمة، هواي تجي من عندها أسئلة فصل. product 3 vectors، إذا عندي 3 فيكتورات بس إحنا أخذناها تقريبا وهذا الهومورك قبله، يعني cross B dot C يعني نتلاعب بيهم، مثلا A dot B cross C شو أسوي؟ نرتبها هنا بشكل مصفوفة، أو نقدر إحنا على طريقتنا السهلة نحلها. هذا شوي طريقة معقدة، يعني نبقى نحلها على هذه الطريقة اللي أخذناها تكون أفضل. solve the problem يعني هنا نعطيك أمثلة محلولة. find the vector A perpendicular to the plane determined by the point A, B, C. احنا قلنا شنو البربنديكولار، يعني حاصل ضربهم الكروس هو هذا البربنديكولار العمودي على المتجه. ف 3 نقاط يعني هم ناطيني فيكتور، فأطلع انه الفيكتور AB أو أطلع الفيكتور الثاني AC وأضربهم كروس ويعطيني النورمال. فال AB هو شنو؟ 2 ناقص 1 يطلع لي 1، صفر ناقص 1 يطلع زائد سالب 1 زائد 2 يطلع لي سالب 3 كي. نجي AC نفس الطريقة، صفر ناقص 1 ناقص 2 ناقص 1 يصير زائد 3 J، وواحد ناقص 2 يطلع ناقص كي. إذا طلعت المتجهين ال AB وال AC. النورمال هو حاصل هو الكروس، وهو هنا ماخذ أيضا بطريقة المصفوفة، احنا قلنا هذا طريقة أسهل. نضم هذا الصف والعمود اللي هو في سالب واحد ناقص هو سالب زائد 3 9 تروح 1 8 فيطلع 8 بعدين نضم هذا الأول الصف العمود الثاني، نضرب الواحد في سالب 1 ناقص سالب 3 سالب 1 يصير سالب J، تروح لي الإشارة. وبعدين الثالث يكون موجب K، 1 في 3 ناقص 1 في 1 يطلع 4 K. find the vector projection of V
on to A. هاي ماخذين projection B على A. شنو قانون A dot B ماخذ على A، يعني احنا هنا نلقى A dot A في A. And the scalar component of B in direction of A. فنطلع ال A dot B، هو نعطينا متجه A ومتجه B. نطلع ال I dot B على المتجه A في المتجه A. Express B as the sum of vector parallel to A and a vector orthogonal to A. Express B as the sum of a vector. B كمجموع فيكتورين. نحسب لي إنه B كمجموع فيكتورين. a vector parallel يكون موازي للفيكتور A and a vector orthogonal للمتجه A. راح يعتبر لي إنه المتجه B هو summation vectors to vectors، بحيث إنه B1 هو شنو parallel للمتجه A اللي هو هذا قانونه، والمتجه B2 والمتجه orthogonal to A اللي هو هذا قانونه. فقايل إنه B1 راح يأخذه هو حسب ما قال هو sum of vectors parallel to A اللي هو مالت parallel to A هو شنو؟ اللي هو A dot B على A اتجاه A، ذا vector orthogonal to A والفيكتور يكون عمودي على A اللي هو هذا القانون، وفقط نعوض ونطلع الناتج. check that is orthogonal. ما طول orthogonal يعني حاصل ضربهم الدوت يساوي صفر، هذا بس نسوي check. Find a unit vector perpendicular to both A and B. شنو perpendicular؟ يعني حاصل ضربهم الكروس، حاصل ضربهم الكروس. ناتج متجهين A وال B. A كروس B ماخذها فرق في الديترمنت، بعدين ماخذها هذا الناتج A كروس B وحدة الطول اللي هو تحت الجدار هذه مثل ما احنا قلنا، فاليونت فيكتور هو ضربهم عن حاصل الطول إلى. Find the interior angles of triangle ABC whose vertices يعني الرؤوس إلى هي A و B و C. شو يريد؟ يريد interior angles between the triangle، يريد الزوايا بين المثلث اللي هو هذا رؤوسه. كان هو هنا نمثل بالمستوى الإحداثي A و B و C، هاي رؤوس مال، يريد الزوايا مالت هذا المثلث. زين، احنا شلون نطلع الزاوية من المثلث؟ نرجع على القانون اللي عندنا بيه زاوية اللي هو حاصل ضرب فيكتورين دوت يساوي طول الفيكتور الأول طول الفيكتور الثاني بكوساين الثيتا، فالثيتا يساوي كوساين انفرس حاصل ضربهم دوت على طول. زين، إذا هو هذا القانون اللي نطلع بيه الزوايا. زين، أنا إيش كم زاوية عندي ثلاثة. عندي الأولى ثيتا 1 اللي هو بين AC و AB، راح يجي يطلع الفيكتور AC والفيكتور AB. الفيكتور AC ياخذ بين ال A و C طلع هذا الفيكتور وياخذ الطول إليه، وال AB هو هذا الفيكتور وياخذ الطول إليه. إذن AB dot AC نضربهم دوت اللي هو I dot I1 اللي هو 2 في 3 6 زائد الجي في الجي 1 اللي هو 2 سالب 2 في 1 سالب 2 زائد هنا ماكو صفر بالكي هيروح، إذا 6 ناقص 2 ناقص صفر على طول المتجه ال AC 2 جذر 2 في دوت طول المتجه AB اللي هو جذر 19 فيساوي لنا كوساين انفرس. وبنفس الحالة كاتب لك نطلع الزوايا بين منو ومنو، بين ال AB وال BC، هم نطلع زاوية ثيتا 2 ونطلع بين ال BC وال BA تطلع زاوية ثيتا 3 وهكذا. هنا هذه باقي مجموعات أمثلة ووراها تجيك problems. المطلوب من عندك هو أن تحل
البروبلمز اللي تقدر عليها وتدزها قبل يوم الجمعة، لأنه يوم الجمعة راح يصعد تقييمكم، وهذه تعتبر آخر محاضرة بنهاية الكورس الأول. طبعا بعد ما قللت من المادة، لأنه تعرفون الظرف اللي احنا مرينا بيه، فقللنا من المادة، وهي بس المادة هذه اللي داخلة عندك بالكورس الأول. إن شاء الله يوم 2/5 يبدي الكورس الثاني. نشوفكم على خير إن شاء الله طلاب، ونتواصل بإذنه تعالى. مع السلامة.